عندنا كلمات حب كثير حلوة، تقبشني وتقبرني وتكفني كلها بالموت. وتكفني. ايه بس تشكل قاسي، بتعرف شو يعني تشكل قاسي؟ شو هي؟ يعني لما بتروح على القبر بتاخذ معك هذا الاخضر. ايه هذا اسمه قاس، فبتشكله على قبري. تشكل قاسي، بتحطه على القبر فتشكل قاسي، يعني قديش. ايه. طب لما تقولي لواحد يا مقوص، يا مقوص يعني شو بتكون يعني عم تغنجيه ولا عم تسبيه؟ حسب كيف بقولها. يا مقوص. يا مقوص، يا مقوص. يعني حسب طريقة الأداء. طب شو هو دراب السخم؟ ما بعرفه. دراب السخم. سم الكراتي. شو هي؟ سم الكراتي، سم الهاري. سم الكراتي وسم هدول يعني شيء انه بيموت. في كمان الله يبعث لك داء النقزران. النقرزان. نقرزان، هذا داء النقرزان بعيد عنك يعني بضل هيك الواحد بضل عم ينقر.